اسمي جوزيه بيرانيان، وكبرتي بلبنان مع الطقطقة ما كانت حينة أبداً. تخيلوا، درست بالفرنساوي بمدرسة أمريكية، وبعدين ارجع على بيت أرمني. يعني كل يوم كنت مجبور تأتي بأربعة لغات. هلكت. تركت لبنان لأدرس بجامعة بمونريال، ولما كنت هونيك تعلمت أحكي إسباني، وبعدين تعلمت أحكي برتغالي كمان. فعليا صرت تأتي بست لغات. يعني هدفي بالحياة نطر الناس عالميا.